سلام فريدات، هادي جودي اطول بنت في هاد المدرسة، وهاد الاوباش اللي كيقراو معاها فين ما شافوها كيتنمروا عليها ويبداو يضحكوا عليها بسبب الطول ديالها، ولكن في الاخير صدمتهم. قبل ما نبداو القصة ديالنا خوتي غتفرحوني الا درتو abonner وفعلتوا الجرس وخليتي شي كلمة زوينة بحال وجهك في التعليق. يلا بينا. الفيلم ديالنا غيبدا مع جودي شاده الستون في قاعة المطالعة وفي يدها كتاب، قدام واحد خونا كيقرا معاه طايح فيها وباغي يقنعها باش تخرج معاه، ولكن ختنا جودي غير وقفات من الكرسي خونا تخلع ورجع في كلامه خلاه وشراه في حاله. وهذه هي المشكلة اللي عند جودي في حياتها مسكينه، طويلة بزاف كيوصل الطول ديالها 1.86 متر ويلاه في عمرها 16 سنة. ومشكلة هي هاد العقدة بدات مع جودي ملي كانت في الروض، كانت هي طويلة والدراري والبنات اللي كيقراو معاها قصر منها، وعندها اختها هاربر تشتيز عليها، اي مسابقة ديال الجمال دخلت ليها كديها ليهم. وحتى الوالد ديال جودي كتهلا غير في هاربر اختها باش ديما تبقى متيتزه وزوينه. واحد خونا معاشر مع جودي سميتو جاك طيح فيها، ولكن هي مبزكاش ليه، واخا عيا معاها بجميع الطرق هي ما بغاتش حيت هي طول من. وهاد خونا جاك هارب ليه، ناس عندها شكاره كيديروها في ظهرهم وكيديروا فيها الكتوبه، وهو هز معاه الصندوق ديال الخطار ديال الخشب خاشي فيه الكتوبه ديالو، ما عرفناش السبب لاش. جاك مسكين عيا معاها باش تصاحب معاه وقال لها راه والله لا لقيتي شي واحد في الطول ديالك. هزت عينها في الباب بلا واحد خونا طويل قده تقريبا تيتيس سميتو ستيك، وهاد ستيك باقي يلاه طالب جديد جاي من السويد، خونا قراي ومتيتز كاع الدريات طاحوا فيه ديال القيس. ختنا جودي عيات ترطب باش ترد ليها البال، ولكن هيهات. تلاقات جودي مع صاحبتها فريدة اللوين وقالت لها يا اختي اخيرا طحت. واحد النهار ختنا سايه كتشوف هاد خونا ستيك اتبانت لها واحد خيتي وقفت عليه وبدات شاده مع الستون، وهاد ختنا ما كتحملهاش جودي، ديما كتبقى تضحك عليها وكتقول لها هو الطاولة عراجه. وهاد ختنا سميتها كيمي. داز النهار خونا جاك مول الصندوق خارج من المدرسة غادي في حالته، اتلقى الوالدة ديالو تسناه ومركبه معاها داك خونا ستيك السويدي ما حملوش، وقال الوالدة ديالو اش كيدير هاد خونا هنا في الطوموبيل معاك الوالدة؟ قالت لي هذا راه الضيف ديالنا وليد، بغيتي ولا كرهتي. خونا جاك ركب كاعي. نرجعوا لجودي مسكينه اللي كتقلب على الوصفة المثالية اللي تطيح بها ستيك. مشات عند اختها هاربر ملكة الجمال وقالت لها يا اختي بغيت نطيح واحد خونا شنو ندير؟ قالت لها خاصك طايفي وتقاتلي بجميع الطرق باش طيحي، حيت ملي كيجي شي براني للمدرسة كيكون ساهل باش طيحي، خاصك غير تبدلي شخصيتك 360 درجه لو بغيتي طيحي وتفقسي صحاباتك. خونا ستيك ما مسواق عايش مع جاك مول الصندوق بالسيف عليه في دارهم، وملي كيمشي هو للمدرسة جاك ما كيبغيش يريح معاه في نفس الطابله وقت الاستراحة. خونا ستيك مشى ريح بوحد، البنات غير كيشوفوه بوحدو كيهجموا عليه، كيبقاو شادين مع الستون حتى كل وحده كتشريه في حالها. كتبقى معاه غير ديك ختنا اللي كتكرهها جودي اللي سميتها كيمي، ولكن هيهات جودي جارية مع حب ما كاينش الساهوقي، وتا جاك مول الصندوق جاري مع جودي خونا حيت طايح فيها. داز النهار جودي رجعت للدار ومشات عند ختها وقالت لها انا مستعدة نتبدل 360 درجه واش غتعاونيني؟ داكشي اللي كان. خد جودي الوالدة ديالها خدو جودي وخرجوا وبداو بالمحلات ديال ال make up وال pièces اللي هما الحوايج باش جودي ترجع متيتزه. داكشي اللي وقع نيت. وملي رجعوا للدار تليفون جودي بدا كيصوني، ختنا قفزت بالفرحه كيحسب لها خونا ستيك اللي كيصوني باش يقول لها تخرجي معايا. ساعة ختنا كتقول الو شكون معايا؟ جاوبها واحد خونا عشير ديك كيمي، داروا لها الكانار ديال المنار وقالوا لها بلا ما تفكري ستيك يخرج معاك، هي طاولة وراجع. قطعوا على التليفون. داز النهار جودي حالفة تمشي للمدرسة مزيرة ومتيتسة ودارهم متشوقين يشوفوها بهاد ال style جديد، لكن ختنا هبطت هازة الشكارة بنفس اللبسة كي ديما ولا ما تهضر معاهم. دازت عليهم كي الطيارة مشات للمدرسة تحاول مسكينة ما امكن ما تلاقاش مع ديك كيمي وعشيرة باش ما يطلعوهاش عليها. الساعة خرجت فيهم direct ويبان لها غير واحد الباب قصدت وسدت عليها، كان هذاك الباب يتعلموا فيه الطلبة البيانو وستيك واحد منهم. مع تلفتت لقاتو هو نيت شاد البيانو، غير شافه هو يحبس وهي تقول لي غير كمل ما غاداش نبرصتك. الساعة خونا بدا يعزف وهي تبدا تصحح. خونا عرفها كاينه وقالت ليه كان عندي مع البيانو ولكن حبست مده هادي حيت ما كنبغيش الناس تشوفني وانا كنعزف، وحيت كاع العازفين كيكونوا غير رجال حيت اليدين ديالهم عرض من يدين ديال النساء وكيقدروا يتحكموا في البيانو مزيان. وبالنسبة لختنا جودي ما شاء الله يدها كبار، هو يقول لها خونا ستيك شنو بان ليك انا نغني وانت تضربي البيانو؟ قالت ليه صافي. بقاو صافي خدامين واحد شوية تلفتوا وما يلقاو وراهم كيمي كتصافق عليهم، تسناتهم تا سالاو. ناض ستيغو ويشريها في حالته، وهي تبقى مع جودي وقالت لها بعدي ليا من صحيبي ولا ما غادي يعجبك حال يا طوالة، وخلاتها وشراتها في حالها. جودي رجعت للدار، لقات الوالد ديالها عارض على واحد النادي، وهاد النادي غير ديال دوك الطوالين، بغا باش تتأقلم معاهم وتعيش عادي. ساعة جودي كعات عليه حيت كيحك لها على الدبره، وقالت ليه فيما كتبغي دير شي حاجة باش تخليني طبيعية كتزيد غير تفكرني باللي انا من عالم اخر، وقالت ليه خليني بوحدي. سدت عليها الباب وشعلت ال PC وبدات كتقلب على العمليات ديال التقصير الطول. لقات واحد العملية ساويه 150 مليون مغربية، غير كديرها خاصك مده باش تعلم تمشي برجليك، نفس ال plan ديال الدراري الصغار من اللي يلاه كيتعلموا يتمشاو. وهي شاده الستون تصون التليفون، نمره privé عاوتاني، كيحسب لها خوتنا التاني باغيين يطلعوها عليها. شدت الخط وبدات كتعرق لهم بالكلمات النابيه، وقالت لهم لا باقيين تعيطوا نخلي دار بوكم. غير سالت الهضرة حتى حد بجاوبها. شوية هو يهضر خونا كان ستي، قالت لي اسمح لي كيحسب لي واحد الناس كيطلعوا عليه. قال لها هانيه. قال لها عرفتي علاش عيطت ليك؟ قالت لي لا. قال لها بغيتك تمشي معايا نتفرجوا في واحد الفيلم انا وياك في الراس، حيت عزيز عليك المزيكا والافلام. ناضت ختنا جودي فرحانة، مشات تيتزات مزيان وتستيلات ولبست وطلعات عند دار جاك حيت تما فين ساكن خونا. غير شافها مول الصندوق خونا جاك تصدم، كيحساب لي جاية تراجع معاه. الساعة خونا عرف بلي هي جاية عند ستيك باش تتفرج معاه في الفيلم. دخلت للدار خونا مول الصندوق بالرب ما خلاهم يرتاحوا، قام برزطهم حتى قالوا لي اجي جلس معانا ما تبقاش غادي يجي. خونا فرح هو يجي ريح وسطهم حيت السيد قاتلها الغيرة وما حاملش الديكور. غير سال الفيلم السيد قال لها يلا نوصلك، وفي الطريق السيد تورق باللي طايح فيها غير ما بغاش يبين له، وقال لها من نهار شافتني مع كيمي في القاعة ديال البيانو وهي كاعية عليا، وقال لها اول مرة نخرج مع شي بنت من نهار جيت هنايا من السويد، وضرب على بواحد البوسه يا سلام. وصل لدارهم ورجع في حاله. غير دخلت جودي لقات ختها كتسناها وضاربه واحد اللبسه حمرا مزيره. قالت لها شنو كديري؟ قالت لها كنتريني بهاد اللبسه حيت غنلبسها في المسابقة الماشي. وقالت لها خاصك تعاودي ليا داكشي كامل اللي بينك وبين ستي. وقالت لها جودي باللي خونا طايح فيها. ختها قالت لها هادي هي فرصتك لا بغيتي تفقسي كيمي. خونا ستيك رجع للدار مخربق، ناس ما جاش. هو يقول لجاك مول الصندوق شنو بالك نفك مع كيمي ونطيح مع جودي؟ الساعة جاك قال ليه كمل مع كيمي حيت هي زوينة في المدرسة تا وحده ما بحالها، ولا بقيتي معاها راك غتشهر الصاد. وقال لي غير بعد من جودي لا تولي خاين صحيبتك وما تربح لا هادي لا هادي. في النهار الثاني ستيك شاف جودي وما تسوقش لها، تبعت هضرة جاك ومشى ريح مع كيمي وعشرانه وعيط على مول الصندوق. جاك جا خونا وبدا يتلوى ويقلد الشخصيات، خلاهم كاملين خارين ضحك. واحد ختنا مع ديك الجماعة عجبها طاحت فيه حيت قتلها بالضحك. هاد ختنا سميتها ليز. غير صونات الساعة جودي خرجت تبعت جاك وقالت ليه واش ستيك قال ليك عليا شي حاجة؟ قال لها راه عاود ليا داكشي كامل اللي داز بيناتكم وانا نصحته باش يبقى مع وحده فيكم صافي، واللي هي كيمي. ختنا جودي كعات عليه وقالت ليه شكون قال لي دخل بينات مع خونا غادي فوق البيكالا وكيتناقر معاها هو يدخل في الطوموبيل. هزتو جودي وصلتو للدار وتلاقات ستيك في باب الدار. قالت لي اسمح لي على داكشي اللي طرا البارح. جا هو الخانز قال لها حتى انتي سمحي لي كنت غلط، وقال لها شنو بالك نبقاو اصدقاء. ختنا وافقت قالت لي صافي وشراتو في حالاتها. تلاقات مع فريدة العزيه عشيرتها وعاودت لها كلشي وقالت لها هادشي عادي تفادى من القدام هادشي موالفاه. شوية جات ديك ختنا كيمي وقالت لها باللي عشيرها كيفر باغي يتصاحب معاك حيت شافك تبدلتي مؤخرا، باش تقبلي تخرجي معنا مجموعين لواحد الدار. داكشي اللي كان وافقت تخرج معاهم. كيحسب لها لا ساق ستيك الخبار يغير عليها. وهي الدور عند العزيه عشيرتها قالت لها خليتها المرة الاخرى ونخرجوا بجوج. خلاتها كاعيه. خرجوا كاملين مجموعين مشاو لواحد الدار كتخلع وخاصهم يلقاو واحد الساروت باش يخرجوا من ديك الدار، يعني لعبه وصافي. شحال وهي جالسة مع داك خونا نيت اللي خرج معاها ولكن ما ارتاحتش معاه، وقالت لي انا غنمشي في حالاتي، وقالت لخوتنا اللي معاها. مشات في حالاتها وخلاته. داز النهار العزيه فريدة مازال كاعيه على جودي حيت فرات فيها من اللي بغات تخرج مع خوتنا. في داك الصباح مشات جودي حلت ديك الخزانة ديالها اللي عندها في المدرسة، وهي تلقى واحد الورقة من خونا ستيك قال لها باللي باغي يشوفها في برتوش ديال البيانو، يعني الغرفة ديال اللي كيتعلموا فيها البيانو. مشات عنده وقال لها باللي شداتو الغيرة من اللي شافها مع خونا، وقال لها باللي غيقلب على كيمي ويطيح معايا، وقال لها واش غدا تقدر تخرجي معايا. ولكن جودي كان عندها حفل في الدار ديالهم ديال اختها، وقالت لي واش تقدر تجي معايا؟ قال لها صافي واخا. نهار الاخر بدات الحفله، خونا ما بانش ليها، عيات ما تدور عينها. سالات الحفله، خونا ما بانش. مشات عند جاك للدار، لقاتهم دايرين هما نيت حفله، وقال لها ستيك باللي كيما ما خلاتوش يبعد منها وبقات لاصقاه. وديك الساعة فهمت جودي باللي ستيك ما يقدرش يبعد من كيمي حيت هي مشهورة في المدرسة وتا هو باغي يتشهر. رجعت لدارهم كتبكي، شاف الوالد ديالها وقال لها ما تبكيش بنتي، مالك شنو طاري لك؟ والو ما بغات تقول لي والو. دخلات دات عليها الباب، جا حتى الباب وهي ما يواسيها ولكن ما قدرش. مشى هو يشعل البيانو وبدا كيعزف، صافي رجع لها ال moral وهي تهبط عنده وريحت معاه وبدات هي كتعزف معاه. في النهار الاخر جاك مول الصندوق ديال الخشب جا عند جودي لدارو وقال لها سمحي لي على داك الشيء اللي قلت لستيك، ما درت فيها ما يصلح. وجاب لها واحد ال cadeau غريب فيه صباط talon عالي، وقال لها ما عمرك كنتي غتفكري تشري بحال هاد الصباط، انا شريته لك. وهي تسمح ليه وخدات داك ال cadeau، وهي تسولو على ديك الزروقيه اللي في عيني ويقول لها غير طحت. صافي مشى في حالته. وفي العشية جودي شد التليفون ويوصل الفيديو من ختنا ليز نيت، ديك الخدمة اللي طايحة في خونا جاك نهار كان كيشطح، وقالت ليها فرجي في الفيديو. خدمت الفيديو لقات فيه كيمي كتسول ستيك فاش كنتو داوين ملي كنتي انت وجودي في الكوزينه. قال لها راه قالت لي كتبغيني وانا درت معاها باش نتلاقاها من بعد باش تقلب عليا. شوية من الصندوق جاك خرج من وراه وشير عليه بالصندوق ولكن ما جابوش فيه. هو يقول لي جاك اول مرة جيتي المدرسة كنتي كتبان ظريف، ولكن شوية وليتي خايب. ملي كتلاقى مع جودي كتقول لها كنبغيك، وقدام صحابك كتقول لهم كنكرهها، انت منافق وهي راه احسن منك واحسن من هادو كاملين اللي واقفين هنا. هو ينقص داك الشيفر عشير كيمي وقال لي زيد عليها طول من هادو اللي واقفين هنا كاملين. جاك ما تسرطتش ليه، هو يدخل فيه تشانق وجات فيه كروشي العين، وهي تفهم جودي باللي جاك بصح كيبغيها وما على بالوش تكون طويلة ولا لا. مشات ال cadeau ديالو وبقات شاداه. وجا وقت الحفلة، كل واحد مشى يتقاد ويلبس مزيان باش يبان ناضي ويربح. وهاربر خد جودي هي اللي غادا تعلن على الفائز. كان ستيك وكيمي هما اللي ربحوا، وخا هكاك ستيك كاي حيت جودي ما بانتش ليه في ديك الحفلة. هو يقول كيمي سمحي لي ما نقدرش نبقى معاك، وانا غلطت حيت سمحت في راسي على قبل الشهرة. واحد شوية وهي تبان جودي ضاربه الحبم داك الصباط العالي اللي هداه ليها جاك، وهي طالعه بين الخشب وهي تمشي جهة الميكرو باش تهضر مع دوك الناس اللي حاضرين. هزت المايك وقالت لهم باللي سميتها جودي واللي معروفة هنا بزاف السميات والالقاب، واللي كانت كتعصبها شحال هادي، ولكن دابا لا، حيت فهمات باللي الانسان خاصو يتقبل راسو كما هو ويبغي راسو حيت ما كيشبه حتى واحد. قالت لهم باللي مستعدة تقبل كاع المعيور اللي غادي يقولوا الناس عليها. اثرت فيهم ديك الهضرة وما يبداو كاملين يصفقوا لها. وهي تنزل عندهم، مشات عند فريدة العزيه وقالت لها سمحي لي بزاف، وقالت لها باللي انت اعز صديقه عندي. سالات هضرتها وهي تخرج من الحفلة مشات في حالاتها. وهي غاده لقات ستيك تابعها كيجري وقال لها اسمحي لي اعطيني فرصة واحدة اخرى، وهي تقول لي ما تستاهلش حيت انت ما كتسواش. وهي تخليه ومشات لدار جاك، لقاتو مريح في الدروج قدام الدار، وهي تقول ليه علاش خبيتي عليا ديك الضربة اللي في عينيك؟ وهو يقول لها ماشي مهم تعرف اللي وقع، المهم درت داكشي اللي خاصو يدار. وهي تقول لي باللي حياتي كاملة وانا نقلب على الحبيب المثالي وما كنتش ملاحظة باللي هو حدايا. وهي تسولو علاش ديما هاز معاك داك الصندوق وما كديرش كتوبة في شكاره ديال الدار عادية؟ هو يقول لها باللي ديما هزو معايا، كنت عارف واحد النهار غنحتاجو. هو يقلب الصندوق وطلع فوق باش يبان طول منه وما يبقاش طول عقده بيناتهم. وهنا كتكون سالات القصة ديالنا. ما تنساش تشترك في القناة، abonner، ديك الحمراء تولي بيضاء وداك الجرس اللي حداها ورك عليه ورك على الاولى باش لا لحتي لعيبة توصلك انت الاول. والسلام عليكم. كان معاكم فيلم بالدارجة.